بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد ما خدنا مقدمة عن ال Natural Language Processing أو ال NLP، دلوقتي عايزين نبتدي نشوف التكست وإزاي ممكن نتعامل معاه. طبعا احنا ختمنا كلامنا في المقدمة عن الكلاسيك NLP والمودرن NLP، وشفنا إن احنا في كل الأحوال هيبقى عندنا مرحلة في الأول فيها التكست بري بروسيسنج. بعد كده ممكن يفرق إذا كنت هستخدم كلاسيك ماشين ليرنينج أو إذا كنت هستخدم ديب ليرنينج في حتة الفيتشر اكستراكشن، لكن خلينا دلوقتي نركز في الجزء المشترك في الكلاسيك والمودرن، إن أنت تعمل تكست بري بروسيسنج، إنك تاخد تكست وتشتغل عليه كليننج. وعشان الدنيا تبقى واضحة، إحنا في النوت بوك دي يعتبر هنشتغل على مرحلتين أساسيتين. المرحلة الأولى اللي بنسميها التكست بري بروسيسنج ويبقى تحتيها شوية حاجات كتير، دي كده المرحلة الأولى بتاعتنا. المرحلة التانية الفيتشر اكستراكشن. طيب ايه الفرق ما بين المرحلتين دول؟ المرحلة الأولى التكست بري بروسيسنج، تقدر تقول هيبقى عندي تكست في الانبوت وتكست في الاوتبوت. ايه الفرق ما بينهم؟ في شوية كليننج بحيث ان التكست اللي يخرج من الاوتبوت يكون مناسب اكتر ان انا اقدر اعمل له موديلنج من التكست اللي داخل عندي في الانبوت. طيب انا دلوقتي لسه في المرحلة بتاعة التكست بري بروسيسنج، ان الاوتبوت بتاعي برضه هو تكست كليند تكست ولكن برضه لسه تكست. المرحلة الثانية الفيتشر اكستراكشن، دي اللي ممكن نقول فيها تكست في الانبوت وفيكتور في الاوتبوت. الفيكتور في الاوتبوت ده هيكون اشكال مختلفه، المهم ان بالنسبه لي شويه ارقام ينفع انا ادخلها لموديل ماشين ليرنينج. ممكن يختلف في شكله بقى، يكون فيه ريبريزنتيشن افضل من التاني، ولكن في الاول وفي الاخر تكست في الانبوت ونمبرز او فيكتورز في الاوتبوت. طيب احنا مع بعض دلوقتي مركزين في مرحله التكست بري بروسيسنج، وهنبدا بشويه حاجات بسيطه جدا، يمكن بعضها يكون بشويه مهارات في البايثون تقدر تعملها، بعضها تحتاج فيه بعض المكتبات. هنشوف دلوقتي بعض الحاجات اللي ممكن نعملها في الداتا كليننج لما نتعامل مع التكست. في الاول هتلاقيني هنا بعمل امبورت لمكتبه اسمها NLTK، وانا شغال دلوقتي على الكولاب فهي متسطبه. لو انا شغال على اللوكال احتمال ما تكونش متسطبه عندي، فمحتاج ان انا اعمل بيب انستول للمكتبه دي. دي مكتبه من المكتبات اللي بتتعامل مع التكست ومشهوره وفيها ميثودز كتير مجهزه ان انت تقدر تتعامل مع التكست، وهي غيرها طبعا مش هي المكتبه الوحيده. من اشهر المكتبات هم NLTK اللي احنا هنشتغل بيها، ومكتبه اسمها سباسي. طيب بعد ما عملت امبورت هتلاقيه بعمل داونلود لبعض الحاجات، يمكن مش هيبان تاثيرها دلوقتي واحنا شغالين وبنستخدمها. هبتدي اقول لك ادي دي الحاجه اللي انا كنت عاملها داونلود: بانكتويشن، ستوب ووردز، وورد نت، الافريج، بريسبترون، انتجر. طيب كبدايه كده هنبتدي نبص على تكست بسيط جدا. التكست ده تقدر تقول ان هو متاخد من HTML، فده مثال بسيط جدا على تكست ممكن يكون عندي محتاج ان انا اعمل له كليننج. ممكن يكون عندي طرق كتير عشان اعمل ريموف للتاجز دي. من اشهر الطرق طريقين: ان انا اروح لمكتبه زي بيوتيفول سوب، هي بتتعامل اصلا مع HTML فهيكون عندي سهوله ان انا اكستراكت التكست. الحاجة التانية الريجولار اكسبريشنز. لو رحت لي ريجولار اكسبريشنز ودي فيها تفاصيل كتير قوي، ممكن ان انا اكستراكت التكست او اكستراكت حاجة معينة انا عاوزها. الاقرب ليك ممكن تستخدمه البيوتيفول سوب، سهل جدا. لو انت بتعرف تتعامل مع ريجولار اكسبريشنز الموضوع سهل برضه، فبرضه هحصل على نفس النتيجة. تمام، يبقى انا كده اول ما بصيت على التكست لقيت عندي تاجز بتاعت HTML، طبعا مش مفيده بالنسبه لي خالص في التعامل مع التكست، فابتديت ان انا اعمل لها ريموف. تاني حاجه ممكن اخد بالي منها ان انا ممكن يكون عندي بعض الكلمات تتكرر، بس مره تكون كابيتال مره تكون سمول، مره يكون حد وهو بيكتب كتبها جزء كابيتال على جزء سمول. فانا دلوقتي مركز في التعامل مع التكست ان انا عايز اركز على المينينج، فبرضه هحول كل التكست بتاعي لور كيس، ودي سهله خالص من الميثودز بتاعه السترنج دوت لور، فرجعت التكست بتاعي لور كيس. حلو جدا. عايز ابتدي بقى ابني فوكابولري من التكست بتاعي. عايز اقول ايه الكلمات اللي عندي، احصرها كده في ليست، اقول دي ليست اوف فوكابولري. الفكره دي بنسميها ايه؟ بنسميها توكنايزيشن. وبعض المصطلحات بس هنا هتكون جديده شويه، ولكن الافكار اللي فيها مش جديده. فاول مصطلح معانا التوكنايزيشن، ان احنا نقسم الدوكيمنت اللي معانا او التكست اللي معانا لانديفيدوال ووردز. ممكن نكون اتعرضنا ليه واحنا بنتعامل مع البايثون، لما اديك سترينج واقول ان احنا عايز نقسمه لانديفيدوال ووردز، بيجي في دماغك على طول انت هتعمل سبليت، وليكن مثلا هتعامل هنا بالسبليت على السبيس، فهترجع لي كل كلمه عباره عن element محطوطين كلهم جوه ليست. فده مصطلح التوكنايزيشن، والوردز اللي بترجع في الاخر بسميها توكنز. طيب التكست اللي انا واخده ده يا اما ساعات بسميه تكست او اسميه دوكيمنت، او الاسم الاشهر الكوربس. الكوربس مصطلح جاي من اللينجويستكس او الناس اللي شغاله في اللانجوج ريسيرش، وبيتقصد بيه ان هو كولكشن اوف تكست. ممكن يكون حجمها صغير زي التكست اللي معانا، ممكن ده مجرد التكست ده اسميه كوربس، وممكن يكون عباره عن ارتكل او حتى كتاب او حاجه ضخمه جدا من التكست اسميها برضو كوربس. فبشكل عام الكوربس هو التكست اللي هتشتغل عليه، والتوكن هو الوحده الاساسيه من الكوربس او السمولست يونت عندي، او كل كلمه هتتاخد لوحدها از element جوه الليست اوف ووردز بتاعتي.
عندي. طيب التوكنايزيشن ده ممكن اعمله ازاي؟ ممكن اعمله بشكل سيمبل جدا من البايثون زي ما قلنا دوت سبليت، وممكن برضو استخدم بعض المكتبات. احنا هنا نستخدم ال NLTK، فهاخد من ال NLTK دوت توكنايز الوورد توكنايز. فزي ما هنشوف كده هو واخد الكليند ريفيو التكست كامل، وبعد كده بيرجعه لي ليست اوف ووردز. لو كنت عملت دوت سبليت بالسبيس مثلا كنت هتلاقي علامتين التعجب دول داخلين مع كلمه موفي، هتلاقي مثلا الفول ستوب اللي بتبقى في اخر الجمله داخله مع كلمه اكتنج هنا مثلا وكلمه تايم. لكن هنا الوورد توكنايز كان سمارت كفايه ان هو يرجع البانكتويشنز لوحدها، هتلاقي كل علامه تعجب راجعه لوحدها، البوينت راجعه لوحدها لو كان عندنا كوما وكذلك. اول ما بشوف الشكل ده بيجي في بالي ان عندي هنا بانكتويشنز كتير وملهاش لازمه. لو انا برضو بدور دلوقتي على الميننج بتاع التكست بتاعي فببقى عايز اعمل لها ريموف. برضو خلي بالك هنا مش قاعده ثابته، يعني احيانا علامه التعجب ممكن في وقت من الاوقات اكون عاوز اسيبها عشان بدرس الايموشن بتاع التكست دون، فانا عايز اعرف ده كان مستغرب، كان مبسوط، كان زعلان، قد تكون ليها معنى بالنسبه لي في وقت من الاوقات. لكن هنا بشكل عام انا بقول لو عايز اشيل كل البنكتويشنز اشيلها ازاي؟ بشكل بسيط جدا، ممكن تحصرها كلها وبعد كده تعمل لها اكسكلودنج من الليست بفور لوب صغيره جدا. لكن برضو عندنا حاجه سهله ومجمعه الجزئيه دي، موديول اسمه string عندنا، ده هتلاقيه جاهز عندك string دوت punctuations، حاطط لك جوه string كده كل البنكتويشنز الممكنه. فخلاص انت معاك حاجه تقدر اصلا تبص بيها وتريموف من الليست بتاعتك. ده اللي عملناه هنا في الفانكشن بتاعه remove punctuations. بتاخد التكست، عملت الورد توكنايز كده، رجعت هنا list of words، هعمل هنا for loop، ممكن تعملها for loop عاديه او list comprehension، وفي الاخر بترجع لي الوردز دي list of words متشال منها البنكتويشنز. برضو الفانكشن هنا انا رحت مرجعهم عامل لهم جوين، مرجعهم تكست تاني على حسب برضو انا هكمل ازاي، ممكن ترجعهم تكست او ترجعهم ليست زي ما هو. نتيجه الفانكشن بتاعتي كده التكست بتاعي دلوقتي هو زي ما هو، كل اللي حصل ان انا شلت منه البنكتويشنز، وممكن كنت حافظت عليها از ليست اوف ووردز او ايا كان الشكل اللي انا عايز اوصله. طيب يبقى لغايه دلوقتي الخطوات اللي عملناها بسيطه جدا. شلنا ال HTML tags، عملنا lower case، حولنا التكست بتاعنا ل list of vocabulary، وعملنا remove للبنكتويشنز. يا ترى دي كل حاجه ممكن اعملها في التكست كليننج؟ لا، في حاجات كتير ممكن اعملها واحنا مش هنحصرها كلها، ولكن هنكمل برضو في اهم الحاجات اللي ممكن اعملها في التكست كليننج.